والله العظيم وهذا المي يغسل حي وميت، الله يحرمني منه دنيا واخره. اذا مو قصدي كان بي انه يروح ينام ليتعب. صدمني، قهرني والله العظيم قهرني، طلعها من راسي اليوم. ورب محمد بعرني بعره اليوم، بس ارتاحيت من رديت لياه. دوس عليه يصير اقوى، ما تدوس عليه ما يصير اقوى. هذا مو مال احترام، بس انت دائما تجبرني على شو اسمه. قسما بالله، قسما برب العباد، احكي حكاية، قسما برب العباد، قسما برب العباد اخليك بعد تستحي تطب الجي تو جي. الله يحرمني شوف تبني اذا جاي الشاقة بالموضوع بعد. بالنسبة للفزعة هسه طردته من جي تو جي، فكتبوا له ترحموا له، الله يرحمه برحمته الواسعة. وبعد ما له رجعة بين قوسين، لأن هو طلع دغش ومو مال رجعة أصلا. زين طق حفوظ ايه. وطلع عنده ارتباطات بدول اخرى، بس احنا ما نريد نحكي بيها. زين وما نريد نحكي، يعني ما درينا الا هسه بالموضوع هذا، بس احنا نحكي شنو صار الصبح. قاعد الصبح، انا قعدت من النوم البارحة، مو نمت، ماكو نمت ساعتين، ما طبقت 3، فتحت الديسكورد قعدت فزيت، فتحت الديسكورد لقيت يونج بريسي قاعد وفزع. ساعة بيش هذا حكي؟ يمكن بالدعش الصبح. السلام عليكم. وعليكم السلام اخويا، هلا هلا يونج، هلا يابا، هلا فوز، هلا حبيبي فوز. شو مقعدك هنا؟ اللي قاعد قلت له روح نام لان ورانا بث بالليل، لا تظل سهران. عشان شو يقول؟ ما اتذكر ايش قال، ما سمعت اصلا. قل لي اطلع. قال لي اطلع افض هيك. قلت له انت حيوان، مو دا اقول لك عندنا بث بالليل، روح نام حتى تقعد، مو ما تقعد بالليل وتظل الولد يدقون عليك، نام وقعد. المهم كان يطلع من الديسكورد، طلع يعني راح لي، يعني طلع من الهاي من المكالمة وراح. كان يدز اليونج بريزي سكرين شوت غادر الديسكورد. عاد انا دا اقول له قوم نام على مود دا احكي وياه، كان يطلع من الديسكورد كله. فنت هيجي باوعت يمنى، باوعت يسرى، جاني يونغ، هو جاني يونغ يقول لي شوف هذا الحيوان ايش داز، داز لي سكرين طالع من الديسكورد. قلت له هذا صدق يحكي لو الشاقة؟ المهم احنا عبالنا شقة، حاكيناه، احاكيه بالواتساب ضربني بلوك، حاكاه يونغ بريزي ما ادري ايش رد عليه، قام ما يرد عليه اصلا، ويلا تصبح على خير ما شنو هذا الاسلوب، لا احترمني ولا احترم، لا احترم خاله ولا احترم اخوه الكبير. زين سحب روحه وطلع من الديسكورد، طبعا ما حد يدري بالموضوع غير بالديسكورد. هسه نشرت انه سفرته الدولة ثانية، لا احترمني ولا احترم يونغ، وطلع. خلينا الموضوع هادي، طلع من الديسكورد غادر. المهم قبل البث طب اول ما سلم بعد خطيه ما مكمل حكي، قلت له شو تبلع باند؟ وصمت لك يا باند، اطايره من راسه. هذا الموضوع ما ابي بعد. بالنسبة لي تدرون انا من اقفل على واحد يعني بعد هاي يعني سيف مجربه بهالسوالف، بس هو يمكن ما جربني، بس راح يجربني. خلي غير بس اوجه لك رسالة يا نذل يا رخيص يلي تعرف انت شنو. زين ما اريد احكي حكي زايد واطلع الخايس اللي بيني وبينك، زين بس احكي لك حكاية واحدة، خل غيري روح يمهم يا ناقص، مثلك مثل البقية اللي داروا وجههم هناك، يلا دربك. تعرف تحترم، عبالك اخوك صغير اني، عبالك هذا خشاني مالي احترام، انا وياك والله انا وفزعه ماكو احترام بيناتنا، بالقنادر بيناتنا. زين شو يونج بريزي؟ اخوي الكبير، اخوك الكبير واخوك الكبير، وتالي ما تالي حتى يحكي وياك تقوم ما ترد عليه. كل الموضوع قلت له قوم روح نام على مود لا تتاخر بالليل، على ورانا بث. بيجي قام سحب روحه وطلع. لا انا مفتح لي روضة، لا انا حمار ما اعرف اقيم الناس اللي قدامي، بس لا اكثر ولا اقل. واحدة من الاثنين، لو انا مربي لي جهال عندي لام لي كم زعطوط وحاطه يمي، وواحد من الزعاطيط اللي طلعوا مثل القبلة، زين لو اني غشيم وطايح حظ وما دا اعرف المقابل ايش دا يفكر، ما دا فهمه يعني شنو تفكيره. صدمني. قهرني والله العظيم قهرني، طلعها من راسي اليوم. بس رديت اياها اول ما طب لل Discord بطيته ban، خليته يلا، قلت له اقلب هيك من نفسك، يلا انقلع يلا يلا بلعني ban. قام يصيح، تدرون مالته هاي الهياء. عاد هو طاب. يلا يلا بلعني بلعني. عاد هو الحيوان شنو طاب يهايط علي، هو يريد يهايط، طاب بصدر قوي، عرفت شلون؟ يدري وياي انا اللي يرفع وياه يرفع وياه، ها؟ اقول لك جاء من حيث لا يعلم. واحلى شيء هو يروح لذاك قال له بعد ما لي علاقه، اكيد قال له بعد ما لي علاقه، توسطت لك اول مره بعد ما توسط لك. يلا يلا خليك خليك، هاي رساله لك، خليك لو تجر عدل وتجي هسه تحترم نفسك مثل الحيوان، تجي زين تحترم اخوك الكبير، ما لا تحترم خالك، خرا على خالك، زين تحترم اخوك الكبير وتقول شدا الشاقه وياكم مقلب، شوف شو تسوي سوي زين، لقي لك اي شيء، انا ما عندي شيء وتدري كل زين ماشي بقلبي، وتحترم نفسك، تعرف الحكي الشقه من الصدق، وتعرف كل زين ان انا من اجي اقول لك روح نام يعني تروح تنام، مو لان شيء، لان انا بس اريدك لا تتعب. قلت له روح نام، كان يقول شو يقول لي، شو قال لك؟ والله انا ما سمعت، انا ما سمعت ايش قال، انا سمعتها منك تدري. قل له اطلع. قل له اطلع. يا اخي افرض اريد احكي اني ويونج بريز الموضوع، انت ايش دخلك؟ افرض فرضيه، اريد افرض هاي الفرضيه، انا ويونج بريز نريد نحكي انا وياه بموضوع، انت ليش زعلان؟ من رخصتك اخوي توكل به. ليش؟ والله العظيم وهذا المي يغسل حي وميت، الله يحرمني منه دنيا واخره. اذا مو قصدي كان بي انه يروح ينام لا يتعب، الله يحرمني من ميه، زين؟ ولا اله الا الله محمد رسول الله. تالي متالي انا هيك تجازيني؟ انا ايش سويت لك انا؟ بس هو هذا مو قلت لك، انا قلت لك هذا زنبرك، انا حاكي لك لا تخليني احكي هسه بالبث، قايل لك هذا زنبرك تدوس عليه يصير اقوى، ما تدوس عليه ما يصير اقوى، هذا مو مال احترام، بس انت دائما تجبرني على شو اسمه يونج بريزي، تقول لي خطيه وخطيه، واحد يقول لك قوم نام على مود لا تتعب، قام وطلع من ال Discord. خش افرض يعني هسه افرض انا فرضيه خل اصير طفل واصير مثلك، اوقف شو اسوي يعني؟ اخابرك اقول لك ليش طلعت يعني؟ لو اقول لك حبيبي ايش بيك؟ لو شو تريدني اقول لك؟ يعني شو تريد؟ يعني انا افرض اني سايستك ومشيت وياك بالدرب، يعني شنو ما دافتهم؟ ميت عليك اني؟ لا، احبك وتاج راسي واحترمك وكل شيء، كل شيء شو تريد اعطيك اياه، ما عيوني انطيك اياه، وهو يدري كل الزين، مو تقلل احترامنا واحنا بيناتنا قاعدين. هسه لو قدام الناس تشاقى وياي تقول لك الخرا اقول لك عادي، بس احنا لما نكون جديين وانا جاي اقول لك يا حبيبي روح نام، حبيبي فزع شلونك؟ قل الحمد لله. قلت له فزع شو مقعدك لحد هسه؟ اللي قاعد. قلت له قوم نام لان ورانا سهره اليوم. قال okay. انا على اساس شنو؟ احاكيه اقول له قوم نام واحكي اقعد شويه والف راسي وارجع انام، انا تعبان والله لحد هسه قاعد، والله من البارحه نمت ساعتين ونص لو 3 ولحد هسه قاعد مثل الكلب. يعني شنو يعني ما افتهم يعني شنو؟ اجي عليه اقول له شلونك حبيبي؟ زعلتك انا لان قلت لك قوم نام؟ ها؟ بس خليه اللي يزعل، اذا اقول له هسه قوم نام يزعل، يقوم يصيح بالبيت. بس هو ما عرف شغله، خليها بتركيه باذنه، اللي يطلع من داره يقل مقداره، اللي غيري يفيدك. انتهت علاقتي انا بالنسبه لي بعد ما بيني وبينه شيء، رسميات وانتهى الموضوع، غير رسميات بعد ماكو. لا تقول لي خالي ولا تقول لي اخو ولا تقول لي يونج، يونج لا اخوك الكبير ولا مياسين، ماكو اخوي الكبير بعد، ماكو اخوي الكبير وما اعرف شنو. ورب الكعبه قهرني، ورب محمد بعرني بعره اليوم، بس ارتاحيت من رديت له اياه هيك على وجهه، نطيته اياه دفن ال ban. هذا ابو ال10 سنين تروح تراجع الشركه وخل عوده ترجع لك اياه، من يجون على ابو. وانا قايل قلت له اليوم لو يحط ايده بيد ما اعرف منه، وهاي مو اول مره يسويها طبعا، هاي مو اول مره. شقه لا ما مره طلع شقه، ما مره طلع شقه، ما مره فزعه طلع شقه. كم مره طالع ban ويرجع بالشقه يعني عادي. ساعه احكي وياه، يونج بريزي يحكي وياه فوق الساعه ما يرد عليه. بس انا ما له قدر مثل هذا اخوه هم. ها؟ اقول له القياده من جاك وحاشاك هم ما له قدر شنو. شفته؟ يعني شلون طاب؟ قام يهلهل، عبالي راح افوت له اياها اني. خلاص انت بواد واحنا بواد حبيبي، توكل بالله. و اكو من احكيها هسه حكايه خليها تطلع من راسك والله، وبعد ما اخلي لك خط رجعه، قسما بالله، قسما بالله، قسما برب العباد، احكي حكايه قسما برب العباد، قسما برب العباد اخليك بعد تستحي تطب ال G2G. بس انا ما حاكيها، ساكت بالع موس، بالع مثل بلاع الموس هاي على حلقي وما احكيها. هو يدري كل الزين العشره والملح، العيش والملح اللي بيناتنا. يعني متالي اني خشاني طبني مرض، اني ما لي علاقه، اني خلاك الخرا وطبني مرض وخرا علي، وما اعرف اقيم الناس الدايره ما دايري. ممكن يعني ممكن افلت بواحد باثنين، ممكن افلت، بس اني ما لي علاقه. هذا الاثول اللي وياي، اني حمار اخوي، اخوي همينه، انا همينه حمار، يعني همينه يصير مثلي حمار. خوش هذا شنو؟ اكيد يحاكيك با علي، عباله حطمطم على السالفه، ما احكيها قدام الناس، تدري؟ عباله ما راح احكيها. لا ماكو طمطم بعد، ما عندي اني، ما عندي، تدري بيها كل الزين، ما فلت من جواي، ماكو. اطلع راس انا كتهن، اطلعك وتعرف شو حيصير. خلي يفيدك، خلي يفيدك ذاك اللي ببالك، خليه يلا روح له، ولا تنسى حط اخر شيء شو اسمها، سنك، مو هي سنك؟ لا السنك اهم شيء، السنك مو؟ ايه. اخر شيء سنك كانت، مو كوباي، سنك ولا ديناري. لا تنسي هاي العلامه مال سنك، خليها وياها، خلي يشتروك بفلوسهم يا ناقص. الناس عبالها جاي نضحك ونشاقه، والله العظيم ما جاي شاقه، قسما بالله مقهور، قسما برب العباد. الله يحرمني شوف ابني اذا جاي الشاقه بالموضوع بعد. صدق ابو خليل يعني والله العظيم، والله ورب الكعبه هذا اللي صار. عباله فلت له اياها اني. وين انت تلعب؟ تلعب على حش شعرك قدامي؟ بس هو هذا اللي تمشي له، تدري؟ هو هذا اللي تمشي له، مثل ذاك ما اريد احكي اسمه اللي مشيت له، تتذكره؟ ما صار له 3 ايام 4 طالع، ها؟ ويجي يقول لذاك الواحد، يجي شو يقول له ذاك الواحد؟ يقول له والله اني ما اجي لان هذول طعنوني بظهري واني على مود هيك ما اريد اجي، عرفت شلون؟ لان طعنوني بظهري، مو اطلع الحكي علي، انا شو العلاقه؟ شو الولد اذا طعنوك بظهرك، طعنوك بظهرك لما انت كنت تطعن بابو خليل، ما كنت تطعن بغريب، واحد غريب. يا اخوان واحد مني وبيه، قسما بالله ما حاكي السالفه وما راح احكيها، وبدون ذكر اسامي، منا وبينا، ما مخلي لي شي ما هاتكه، ما مخلي لي شي ما حاكي عليه. يروح للناس يقول لهم هذا كلب ابن 16 كلب بالنص، هيك احكي لكم اياها. قسما بالله، قسما بالله ورا ما دريت السالفه وجو حكوا لي هذا هيك وهيك، واستلم هذا الحكي كله. تدري وش سويت له؟ قلت له حسابك وياي انا مسامحك، بس مشاكلك ويا الناس حلها. بيها شي؟ لا. خلص الموضوع، انتهى الموضوع. حلها مشاكلك ويا الناس حلها، لا انا وياي ما عندي مشكله وياك، احكي عليه، مو انت اول واحد يحكي عليه ولا انت اخر واحد، احكي عليه ايش قد ما تريد، تحكي عليه قدامي، تحكي عليه بظهري، تحكي عليه بوجهي، تحكي علي وانا قاعد بصفك، تحكي علي وانا قاعد وياك، تحكي وياي علي بقلبك، ما يهمني. I don't care. رسمي انا اي انسان يحكي علي ما يهمني، لان انت اذا حكيت علي باكرك وغيرك راح يحكي علي، ما عندي مشكله. يعني شنو الجديد؟ انا اذا اريد اظل احارب هذا وهذا اكل خرا باثنين ايدين. قلت له حكايه واحده، قلت له حبيبي بيني وبينك ماكو اي شيء، احنا اخوان واصدقاء ونظل اخوان واصدقاء. تحتاج رقبتي سداده وروح ابويا بعد وترابه، زين؟ هذا اللي حكيت له اياه، ويدري كل الزين. هذا الناقص الثاني اليوم دقته الناقصه، يدري بهذا الحكي كله صار. زين؟ يجي يدق بي دقه ناقصه، قلت له حبيبي شو تريد انا جاهز، بس مشاكلك ويا الناس حلها. انا بالنسبه لي ما عندي شيء وياه، اي انسان يحكي علي ما عندي مشكله وياه. يا اخي يجوز انت غضبان مني، يجوز كرهاني اليوم تحكي علي، هذا حقك صح لو لا؟ لك حق تحكي علي. هسه يطلع واحد يحكي علي، طلع كيلو باكر قام يغلط علي بالبث ماله، او يا اخي ما بيه شيء، يجوز هو اليوم ضايج مني، باكر احنا اخوان. لا ما توصل، حتى لو لا، واحد يضوج ما يخالف، ما حتى لو. يخالف، ما يخالف. انت بقلبك يا اخي طلعت اللي بقلبك، فلت لسانك يا اخي، مو مشكلة يا اخي. كيلو اكثر من ذاك الواحد طلع حكى علي ببثه وقلت له اني ما عندي شيء وياك، بس رجع اريد بثك. بس اريد اعطيني بثك اشوفه، حتى انا اكون على يقين، مو انه على الناس بينة. مو ان الناس دا تقول لي ابو خليل دا يحكي عليك ببثك، ببثه دا يحكي عليك ببثه، وانت تقول لي لا انا ما حكيت. يعني لو الناس كذابه لو انت كذاب، فما اريد الموضوع حتى لو حاكي عليه، بس حتى افهم انه احنا خلاص الموضوع انتهى. مسح البث ماله وما نطاني، مسحه هو طبعا لأنه يخاف، هو ما يدري انه انا ما اسوي شيء، يعني طز بيه، يعني انا شو اريد اسوي لك؟ انت ببلد وانا ببلد، يعني شو اريد اسوي لك؟ ايش بيدي اسوي؟ انت لو قاعد بنفس العمارة وياي ما اقدر اسوي لك شيء. اذا امد ايدي عليك راح تشكي علي انسجن اني، صح لو لا؟ صح. يعني مو قاعد انا بسايبه، مو قاعد بالطوايل اقعد امد ايدي عليك وتمد ايدك عليه، ماكو هيك حكي، هذا قانون هذا. اذا امد ايدي عليك امد ايدي هيك بس ارقعك راجدي تشكي عليه تحبسني. لها مآرب اخرى انه اقدر احبسك وياي، هاي طريقتي الثانية، هاي شغلنا. زين؟ اكتلك وملخك وفلشك، بعدين اسوي حركة واقول لهم هو انضربني وانتهى الموضوع، وانا ويانا ننسجن وبعدين الموضوع. زين؟ انا اللي بصفي ما بدي، خشت ببلد وين بلد، ليش خايف مني؟ تعال حاكيني، تعال قل لي، تعال يا اخوي تعال. والله العظيم قسما بالله احد قال على راسك ريشه، اسالكم بالله انتم كلكم. انا جيت فد يوم تعاركت وياه، جيت فد يوم تحارشت بيه، جيت فد يوم قلت له انت غلطان بحقي. اسالك بالله كيلو، انت تعرف كل الزين هذا الحكي عليه، جيت حاكيته؟ جيت سويت له شيء؟ اكثر واحد تدافع له. ما سويت له ولا شيء، ومثل الكلب عوف الموضوع خلي ولي. ثاني قلت له عمي ما بيني وبينك ولا شيء، بس انت مال تجي انا على مود خايف على صحتك تجي هيك تقلل احترامك الي، وتريدني اعبر لك اياها؟ ربي ما اعبر لك اياها، وتعرف كل الزين. اخر شيء بابو خليل انه يدعس على الناس اللي يحبهم، كل ما حب الشخص كل ما داس زيادة، كل ما حب الشخص كل ما كان قاسي عليه اكثر واكثر، كل ما حب الشخص وبعد انت بكيفك انت ومحبتك، وشوف انت ان شاء الله يمتى طريقك، يمتى انا بعد هاي ايام الله يحببني بيك بعد اكثر واكثر، حتى اظل ما اشيل الباند عليك ان شاء الله. قول امين. مو تروح الفلان وفلان، خلي دير بالك تجي برجليك، تحترم نفسك. هياتني اقولها قدام العالم، تحترم نفسك، تجي تغلط علي تفشر علي ما عندي اي مشكلة، ما عندي اي مشكلة وياك، بس تجي تقول لي كنت اشاقه وياك ذيك الساعة، اعتذر لاخوك زين، حطك على عيني وراسي، واللي يحكي عليك يحكي عليه، بس مال عبالك اني من يمي افلتها ما افلتها. طابة بملعبك حجي مو يمي، راجع اوراقك كل الزين، ولما تضربني block خليك قد رجال وقد ال block، خليك رجال وقد ال block لما تضربني بالواتساب. اسفين ونعتذر منكم، دوخناكم وازعجناكم وسامحونا حقيقة، فدوى اروح لكم، شكرا لكم، شكرا على دعمكم، نعتذر منكم مرة أخرى، نشوفكم إن شاء الله، تصبحون على ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. سوي like، سوي like، سوي like.